لله تكبير، لله تكبير، لله تكبير. ما شاء الله، سبحان الله، الله أكبر، سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا فأغني فأما اليتيم فلا تقهر. ما شاء الله، سبحان الله، الله أكبر. وأما السائل فلا تنهر. ما شاء الله، سبحان الله، لله تكبير، لله تكبير، سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. نعرة تكبير، نعرة تكبير، نعرة تكبير، سبحان الله، الله أكبر، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ما شاء الله، سبحان الله. ورفعنا لك ذكرك فإن